السلام عليكم. عليكم السلام خويا. راك عارف دابا البرد. خويا، عندي واحد المشكل وبغيت لك تلقى لي الحل. ديال اش اخويا؟ عندي الطوموبيله في الصباح ما كتبغيش démarrer مع هذا البرد. كتبقى تكحب لك؟ كتبقى تكحب، والو، ما كتبغيش démarrer. كاين الحل. هذا المشكل اخويا محمد ما كيكونش غير في البرد. هذا المشكل كيكون في البرد ولكن هذا المشكل ما كيكونش غير في البرد. كيكون حتى في الايامات الاخرين، في الصيف، كلشي. كاين اخويا اللي كيجلس في شي بلاصه، كيدي شي صاحبو شي قند كيتسناه ولا كيمشي يتسنى عند شي. المهم كتجلس الطوموبيل، كدير ال contact، كتبقى تفرج في الفيديوهات ولا كتكون شاعل الراديو ولا كتكون ناسي السينيالات ولا الضوء ولا شي حاجه. ماشي غير في ايام البرد. كتبغي démarrer، كتبقى تكحب لك الطوموبيل، ما كتبغيش دير لك marche. كاين الحل اخويا. هذا راه ضروري خاص يكون عندك طوموبيل. هذا شوف داك كيدير اخويا محمد، اللهم بارك. هذا الاخوان power bank عجيب وغريب، خطر power bank. شوف بعدا في واحد البوله عجيبة فيه. ها انت شوف، اجي معايا باش تشوف الطوموبيل الا مات ليها ال batterie، الا ما كتبغيش démarrer، كيفاش كي démarrer. هذا العجبه صغير ولكن حار. محمد شوف، ها انت دابا هذا هو ال batterie. الاخوان، هذا راه درنا عليه فيديو شحال هذه، ولكن كانت واحد الشركه، دابا جبنا واحد الشركة اخرى. هذا ال batterie الاخوان دابا خاوي خاوي. كتبغي démarrer الطوموبيل، كتقول لك démarrer انت. والو. ها انت اخويا. كنعاني اخويا سعيد بزاف. ها انت اخويا غتشوف. اول حاجة بعدا اجي هنا حيت ما كاينش الضوء تما. هذا هو ال power bank اللي قلت لكم الاخوان، الدواء ديال هذا البرد. الشركة تبارك الله راه اللهم معروفة بارك. الشركة شوف، في شوف. الصغيره. شوف شنو هما هادو. هذا بعدا مخدوم، كنا جبنا واحد شوية رقيق دغيا كيتحيد. هذا هاد الناس هادو خدموا هاد ال partie لا، هادي خدموها مزيان. شركة ناضية. شوف، خدموا هاد ال partie مزيان، يعني حتى الا غيضربك الضوء ولا شي حاجة ما كاينش، هاد الشيء غتقادو مزيان. ها les couses ديال الاخوان، ال plus زائد وناقص كما كنقولوا لهم حنا حتى مغربيين. ها انت اخويا، ها هو ال power bank فيه 10 mille ampères. ها انت اخويا محمد، وانت شوف كي داير بعدا. ورك عليه مزيان، شوف شوف شوف. انا داكشي اللي كنت اللي بغيت ندير. ها هو الطوموبيل عندك. جوج، جوج بيلات. ها هو، ها انت اخويا، غنبقى مور كنعاود ثاني غنطفيوه. هو هذا، شوف كيفاش كيدار لي هاد ال partie هادي. هاي هنا هادي راه كيخرج داك الفولت باش كي démarrer الطوموبيل. شوف ها هو، شوف اش بان لك اخويا محمد. هذا عاوتاني مصروع اخويا سعيد. مصروع مصروع، اللهم بارك، كيعطيك كلشي. ما عرفتش كيضرب فيه الضو هنا ولا لا. لا فيه، ها هو اسمع. يعني هذا باش الزوين ما كيضربش فيه الضو. ولكن كيعطيك اشارة انه غادي كيعطيك يضرب. اشارة يعني هذا الضو. شوف هذاك الاخر اللي كدير الطاق كيتفرقع. لا، هذا ناضي، هاد الناس خدموا هذا مزيان. اللهم بارك. الله يعطيهم الصحة خويا محمد. باش غنضربو صافي، هو هذا ال plus، هو هذا. انت اخويا. خدام. تسنى تما، تسنى تسنى تما، تسنى démarrer. نمشيو ن démarrer و. démarrer، تسنى نمشيو ن démarrer و. اجي تشوف بعدا راه شاعله بوله خضراء هنا، ما بقاش شاعله الحمراء. ها؟ كانت شاعله الحمراء ديك الساعة ديال دابا الحمراء والخضراء. يعني راه دايز الدور الاخوان، كلشي كيعطيك، اللهم بارك. عند اخويا ça marche اخويا سعيد، خدام كايسيني، شوف. ها هو كيسيني، قال لك صافي راه قاضي الغرض. ناضي هذا خويا راه سعيد. قاضي الغرض. ها ذاك الاولاني ما كانش كيسيني، ما كانش لا كيدير لا اشارة. لا، هذا ناضي هذا. صافي اخويا، شكرا. حيد ديك اللعبة. شكرا شكرا شكرا. بالنسبة للكميه اخويا سعيد كاينه ياك؟ كاين الكمية اخويا محمد. هذا هو ال power bank ديالنا الاخوان اللي قلت لكم، هو هذا فيه 10 mille ampères من هذه الشركة ديال هيا باز، الشركة معروفة اللهم بارك ب les accessoires ديالها. غير بالنسبة للاخوان هذا الثمن ديالو كما قلت لكم. هذا شوف هذا شنو كاين، راه غتشارجي به، تقدر تشارجي به. هذا كيتشارجا من type C في بلاصة ال USB، كتشارجي به التليفون ديالك، ماشي كيخدم غير الطوموبيل، غ démarrer به الطوموبيل وغتخليه عندك تشارجي به التليفون ديالك كلشي. الثمن، بالنسبة للثمن ديال هذا اخويا محمد كيدير فقط 599 درهم، 600 درهم. هذا 600 درهم. ها هو الاخوان، بالنسبة للناس اللي غادي ياخذوه في بلاصة اخرى، في مدينة اخرى، باش يعرفوه صافي. الضمان ها هو. اخويا سعيد؟ الضمان فيها اخويا كلشي كاين، ال garantie، ما كنجيبوش شي حاجة ما فيهاش garantie. هو هذا، شوف كيفاش داير الكوسات ديال الاخوان كيفاش دايرين. بالنسبة للكوسات الاخوان راه كاينه. بالنسبة للثمن هذا راه ضروري، راه الا جيتي. راه 600 درهم ولا 700 درهم ماشي شي حاجه، راه تخلي عندك طوموبيل غينفعك النهار اللي غطيح en panne غيتعرف حقها. الشيء اللي كان. فيق شي صباح ولا في شي بلاصه، مشيتي لشي جبال ولا شي بعيد على شي ميكانيك ولا شي واحد اللي غيديماري الطوموبيل ديالك، غادي تندم. اللهم تحطو عندك غادي ينفعك. الله يسخر الاخوان. بالنسبه راه ليا واحد، خلينا ندي واحد بعدا انا. غدي اخويا، اش غديماري به؟ عندي الطوموبيل راه الله يسخر أخويا. كتكحب ليا مع الصباح اخويا، ضروري خاصني ناخذ واحد. الله يسخر أخويا. ندي واحد. الله الله يعافيك اخويا سعيد، شكرا.